مو؟ اي. هذا ريال، هذا 300 بيسه، يعني حلاقه ريال، okay. صديق، انا دائما اجي هنا، يعني صديق انا، okay، يعني دائما اتعلم عليه. طبعا شباب، زيان الراس، شعر الراس بريال، اذا شعر الراس ويعني زينة راس واللحية ريال ونص. راح ازين بس شعر راسي لان ما عندي فلوس، ما شايل، بس ريال و200 بيسه. صديق باكستان، باكستان. مش هتجيبي درون على حجري. هاي عقب الموس هيك. الله اكبر صديق، شوف شلون يعقمون الموس هنا عندهم، تعقيم. العراقيين تعلموا، العراقيين تعلموا. هناك بالعراق عندنا ما اكو هيك، نظيفين. وهسه شباب خلصنا، طبعا طلعوا متابعيني، اعطيتهم حسابات حجي، قالوا كل ما تجي سعر الحلاقة مالتك يعني نقسم لك اياها. يزينون الراس بيش؟ الراس يعني بريال، قاعد يسوي لها لي بنص ريال. مشهور وكذا، مشهور باب الشرقي وهاي. نديم. Ali. علي، علي. From ونديم. Pakistan.